أعزائي الطلبة، أهلا وسهلا بكم بدرس جديد من سلسلة دروس مادة اللغة الإنجليزية للصف السادس الإعدادي. في هذا الدرس سوف نسلط الضوء على الحالة الشرطية الثالثة، ألا وهي third conditional، وهي من آخر الحالات في منهج السادس الإعدادي. سوف نعمل مراجعة سريعة إلى الحالات الشرطية الصفرية والأولى والثانية، نسلط الضوء عليها بصورة شفوية. احنا قلنا الحالة الصفرية منين تتكون؟ من مضارع بسيط بمضارع بسيط، أي يكون زمن الجملتين في زمن المضارع البسيط والذي سبق وأن سلطنا الضوء عليه. أما الحالة الشرطية الأولى فمنين تتكون؟ تتكون من مضارع بسيط في جملة الإف كلوز. أما الجملة الثانية فشبيها فيها will زائد مصدر مجرد أو won't زائد مصدر مجرد، ونقدر أعوض عن الول بكان ومي. أما الحالة السكند، الحالة الشرطية الثانية، فجملة if close راح تكون بالماضي البسيط، وسبق وأن سلطنا الضوء على الماضي البسيط. وجملة المين كلوز راح تتكون من would زائد مصدر مجرد أو wouldn't زائد مصدر مجرد. واحنا ايش قلنا هنا نقدر نعوض عن الwould بمن بكود أو might زائد مصدر مجرد. اليوم أحبائي الطلبة راح نتعرف على الحالة الشرطية الثالثة اللي هي من أسهل الحالات في منهجنا. الحالة الشرطية الثالثة تتحدث عن من؟ نقول بداية الملاحظة يستعمل هذا النوع للتعبير عن أحداث غير حقيقية. شبيه الأحداث غير حقيقية، أحداث غير حقيقية أو شو نقول خيالية. أحداث شنو خيالية حصلت وين؟ في الزمن الماضي، ونتائجها في زمن الماضي. نتائجها وين تكون في زمن الماضي. أسلط الضوء على الملاحظة مرة أخرى. يستعمل هذا النوع للتعبير عن أحداث غير حقيقية. شو تكون الأحداث؟ غير حقيقية أو خيالية، ونتائج في الزمن الماضي، نتائج بها زمن بالزمن الماضي. سوف نسلط الضوء على هذه القاعدة. منين تتكون من جملة if close. جملة if close راح تكون بها زمن بالpast perfect. past perfect. شنو الباست بيرفكت؟ الباست بيرفكت هنا من الأزمنة المهمة جدا، معناته الماضي التام. شنو معناته؟ الماضي التام، وسوف نسلط عليه الضوء بعد كتابة القاعدة. بعدها الجملة الثانية المين كلوز راح تبدي بفاعل. بمن تبدي؟ بفاعل. بعد الفاعل شخلية، إما would أو could أو might. كلهم ذنش يجيني بعدهم have، وبعد have دائما التصريف الثالث للفعل، ومن ثم تكملة الجملة. هاي الجملة شو نصيح لها؟ نصيح لها جملة المين كلوز. شو نصيح لها؟ جملة المين كلوز. شنو جملة المين كلوز؟ معناتها جواب الشرط. شنو معناتها؟ جواب الشرط. الجملة الأولى اللي هي جملة الإف كلوز، شو نصيح لها؟ جملة الإف كلوز. شنو الإف كلوز؟ معناتها فعل الشرط. شنو معناتها؟ فعل الشرط. راح أسلط الضوء مرة ثانية على القاعدة. جملة إف راح تكون بالباست بيرفكت. شنو الباست بيرفكت؟ معناته الماضي التام، وهسه راح نشرحها. الجملة الثانية بعد الفاعل نخلي يا إما would أو could أو might. شو نخلي؟ يا إما would أو could أو might، بعدهم have ثابتة، وبعدهم التصريف الثالث للفعل، ومن ثم تكملة الجملة. ما يميز هذه الحالة هو تصريف ثالث للفعل في جملة إف كلوز، وتصريف ثالث للفعل في جملة المين كلوز. هنا بعض الأحيان نقدر نقول wouldn't. شو نقول wouldn't لأن عندي حالة نفي، وأقدر أقول شنو؟ أقدر أقول couldn't. شو أقول؟ couldn't. وأقدر أقول might not. أقول might not، يعني في حالة الإثبات أو في حالة النفي. ويفضل استخدام would أو wouldn't في حالة الإثبات والنفي، كونها الأكثر شيوعا واستعمالا. أعزائي الطلبة، سنسلط الضوء على الباست بيرفكت، الماضي التام. من الأزمنة المهمة جدا اللي سبق وأن شرحناها.
منين تتكون الجملة؟ تتكون من فاعل، بعد الفاعل أخلي هاد، بعد الهاد التصريف الثالث للفعل، بعد التصريف الثالث للفعل تكملة الجملة وتنتهي بنقطة. هاي أقول عليه هي حالة الإثبات. يعني بعد الفاعل أيا كان الفاعل مفرد أو جمع أخلي بعده هاد، ومن هاد ثم هاد التصريف الثالث للفعل، وبعدها تكملة الجملة وتنتهي بنقطة. هاي نصيح لها حالة الإثبات. الحالة الثانية subject فاعل، في حالة النفي ايش تصبح هادنت، ايش تصبح هادنت. بعد الهادنت ايش عندي؟ التصريف الثالث للفعل، وبعدها تكملة الجملة وتنتهي بنقطة. كون الحالة شنو من حالة؟ حالة نفي فاعل subject زائد هادنت زائد التصريف الثالث للفعل، ومن ثم تكملة الجملة وتنتهي بنقطة. الحالة الثالثة بمن نبديها بهاد، بعد الهاد فاعل الجملة، بعد فاعل الجملة التصريف الثالث للفعل، ومن ثم تكملة الجملة وتنتهي بكويستشن مارك. كونها شنو من حالة سؤال. شنو من حالة سؤال. إذن سوف يكون المحور الرئيسي لجملة الإف كلوز هو الماضي التام. يا ماضي، الماضي التام بثلاث حالات: مرة إثبات فاعل زائد هاد زائد مصدر التصريف الثالث للفعل، ومرة فاعل زائد هادنت زائد التصريف الثالث للفعل في حالة النفي، ومرة هاد نقدمها على الفاعل والتصريف الثالث للفعل، ومن ثم تكملة الجملة وتنتهي بكويستشن مارك. كونها حالة سؤال. على سبيل المثال ينطيني جملة if I had none about the problem yesterday. هاي جملة الإف كلوز. يا جملة الإف كلوز. الجملة الثانية شقول I would have solved it. خلينا نجي نسلط الضوء على هاي الجملة. طبعا جملة if I had none about the problem yesterday I would have solved. خلينا نشوف تكوين الجملة. هاي if، هذا شنو؟ if أداة الربط. if اللي سبق وإن قلنا تربط بين جملتين. الجملة الأولى جملة فعل الشرط، والجملة الثانية اللي هو جملة جواب الشرط. منين تتكون؟ شوف منين تتكون من هاد زائد التصريف الثالث للفعل. وين ما أشوف هاد زائد التصريف الثالث للفعل راح أقول هاي حالة شرطية ثالثة. شنو هي؟ حالة شرطية ثالثة. If I had none about the problem yesterday، لو علمت عن مشكلة البارحة I would have solved it، لحللتها. شوف هنا انطاني would، وبعد الwould have ووراها التصريف الثالث للفعل. لو علمت عن مشكلة البارحة لحللتها. فبالجملة الأولى عندي هاد زائد التصريف الثالث للفعل، يعني جملة الإف كلوز بالماضي التام. أما الجملة الثانية شوف علي من احتمت على would، وراها have، ورا الهاف التصريف الثالث للفعل. would زائد have زائد التصريف الثالث للفعل. أيضا من خلال وجود ذني الود والهاف والتصريف الثالث للفعل راح أقول عليها حالة شرطية ثالثة. شو أقول عليها؟ حالة شرطية ثالثة، لأن هذه الحالة تتحدث عن أحداث غير حقيقية. شنو الأحداث غير حقيقية؟ ونقدر نقول غير صحيحة، خيالية، ما من الممكن الرجوع لها وتصحيحها، ونتائجها بها بالزمن الماضي. المشكلة وين كانت؟ بالزمن الماضي، لا يمكن الرجوع إلى الماضي وتصحيح المشكلة. أعزائي الطلبة، سوف نسلط الضوء أيضا على الفعل بي في هذه الحالة. الفعل بي في هذه الحالة لازم ننتبه له. إذا إجانب جملة إف كلوز أو المين كلوز، يعني إذا أعطاني بجملة إف كلوز الإف، أو إذا أعطاني الفعل بي بيا جملة بجملة المين كلوز، بيا جملة المين كلوز، إيش راح أقول؟ راح أعبر عنه أعبر عنه دائما وأبدا بالفعل بين. بالفعل شنو؟ بين. هسه تقولوا لي ليش؟ لأنه هنا الماضي التام نحتاج إلى تصريف ثالث للفعل، وهنا الجملة الثانية أيضا جملة الجواب الشرط نحتاج إلى التصريف الثالث للفعل. أعيد: الفعل بي
في جملة if clause يكون been، والفعل be أيضا في المين clause يكون been، لأن كلا الجملتين علما نحتاج إلى التصريف الثالث للفعل. راح أسلط الضوء على الفعل be في كل الحالات. في الحالة الصفرية zero conditional راح يمثل لي مرة am مرة is مرة are. في الحالة الفيرست conditional اللي هي الحالة الأولى أيضا يمثل لي مرة am ومرة is ومرة are، باعتبار جملة if clause في زمن المضارع البسيط. أما في حالة السكند conditional الحالة الشرطية الثانية، فالفعل be يصبح يا إما was أو where بالاعتماد على الفاعل. إذا كان الفاعل مفرد راح أقول was، أما إذا كان الفاعل جمعا فش أقول where. والحالة الثالثة سبق وأن شرحناها إنه البي تمثل لي بكل الجملتين شو تمثل لي بين. لنسلط الضوء على exercise B on page 62. من أهم التمارين اللي يخص الحالة الشرطية الثالثة هو منطوق السؤال بالشكل التالي: make a sentences، اعمل جمل أو اصنع جمل in the third conditional. هو محدد لي في الحالة الشرطية الثالثة by putting واضعا the verbs بواسطة وضع الأفعال in the correct form في الصيغة الصحيحة. طبعا هنا هو ذاكر لي اسم الحالة الشرطية، قايل لي third conditional. ايش قايل لي؟ third conditional. أنا أرجع إلى قاعدة الحالة الشرطية الثالثة. منين تتكون؟ جملة if في زمن الماضي التام، والجملة الثانية من فاعل، بعد الفاعل would وcould وmight، وبعدها have والتصريف الثالث للفعل. أنا حافظ قاعدة حتى أقدر أحل بالشكل الصحيح. بس منطوق السؤال الوزاري دائما وابدا ما يقول لي كوركت. شنو كوركت؟ بمعنى صحح. ليش يقول لي صحح؟ لان هنا بطبيعه هذا التمرين منطيني جمله معلومه والاخرى مجهوله، فاني من خلال الجمله المعلومه راح استنتج المجهوله حتى اعرف نوع الحاله الشرطيه. لناخذ المثال الاول: if I know about the problems. هاي هنا الجمله مجهوله، اروح للجمله المعلومه اشوف تكوينها. منين تتكون؟ I would have lent her some money. اجيت للجمله الثانيه احدد ايش عندي بيها. عندي would، بعد الwould عندي have، بعد الهاف عندي التصريف الثالث للفعل. رأسة اسميها اقول هاي حاله شرطيه ثالثه. شنو هي؟ حاله شرطيه ثالثه. جمله if be من راح تكون بزمن الماضي التام، فابدي احل الجمله. شو اقول؟ if ورا الاف الاي ايش ياخذ هاد، ورا الهاد التصريف الثالث للفعل نو شي يصير نن، واكمل الجمله للاخير دون اي تغيير، باعتبار الجمله الثانيه لا يطرأ عليها اي تغيير. طبعا بالمناسبه هنا راح الطالب يسالني يقول له كل الفواعل شو اقول؟ اقول الاي والوي والذي واليو. هاي ايش ياخذن؟ راح ياخذن هاد. هاي وكذلك الهي والشي والات كلهن ايضا ايش ياخذن؟ راح ياخذن هاد. كل الفواعل في زمن الماضي التام ايش ياخذن الفعل هاد، باعتبار الفاعل يعني ياخذ الهاد في صيغه المفرد وفي صيغه الجمع. الجمله الثانيه: if we leave a little earlier we would not have missed the bus. ايضا منطيني جمله if يحتاج لها تصحيح، والجمله الثانيه جمله تعريفيه يعني جاهزه. ايش بيها؟ جاهزه، فاسلط الضوء عليها. شو اقول؟ اقول بيها ود. ايش بيها؟ ود. الود ايش بيها؟ منفيه، بعد المنفيه هاب، بعد الهاب التصريف الثالث للفعل. رأسة راح اقول هاي حاله شرطيه ثالثه. يا حاله شرطيه ثالثه لان وجدت الود والهاب والتصريف الثالث للفعل. اجي احل جمله الاف كلوز. شو اقول اف فاعل الجمله ينزل. شو اخلي بالماضي التام؟ اخلي هذا الفعل ليف فعل شاذ. شو اقول؟ ليفت، واكمل الجمله للاخير دون اي تغيير، باعتبار الجمله الثانيه لا يطرأ عليها تغيير، من خلالها اعرف الحاله فقط. الجمله الثالثه: we not eat at that restaurant if we had now it was so expensive.
we not eat at that restaurant. If we had none it was so expensive. هنا شوف شو انطاني جملة جواب الشرط مجهولة، بينما جملة الاف كلوز معلومة. شلون عرفتها معلومة؟ عرفتها من خلال هاد والتصريف الثالث للفعل. قلت هذا زمن الماضي التام، إذن يا حالة هاي الحالة الشرطية الثالثة لوجود هاد والتصريف الثالث للفعل. وهنا لازم نسلط الضوء على وجود هاد إذا سبقت بتصريف، إذا تبعت بتصريف ثالث للفعل فأقول هذا ماضي تام. أما هاد إذا سبقت باسم أو صفة أو أي شيء آخر فشو نقول هنا؟ نقول عليها ماضي بسيط. ماضي بسيط. لازم ننتبه إلى هاي الملاحظة، ملاحظة مهمة جدا وراح أعيدها. هاد إذا تبعت بتصريف ثالث للفعل أقول ماضي تام، هاي حالة شرطية ثالثة. أما هاد إذا تبعت باسم أو أي شيء آخر فشو نقول عليها؟ راح نقول عليها حالة شرطية ثانية باعتبارها ماضي بسيط وليس ماضي تام. اجيت هنا للجملة، ضاع للجملة شنو؟ الوي. شخلي أنا بالجملة جواب الشرط أخلي الود. شخلي أخلي الود. الجملة منفية، نعم منفية. شقول wouldn't. ورا الودنت شخلي من عندي هاف، أنا قايل شخلي أخلي هاف. والتصريف الثالث للفعل eat، شي يصير eaten، شي يصير eaten. وأكمل الجملة للأخير دون أي تغيير، دون أي تغيير باعتبار جملة جواب الشرط معلومة مسبقا. الجملة اللي بعدها I would have studied medicine if my parents have enough money to pay for that course. أيضا شنطاني؟ انطاني جملة معلومة. ايش بيها الجملة المعلومة؟ جملة جواب الشرط. منين متكونة؟ من would. ورا الwould have، ورا الهاف studied. رأسة أسميها أقول هاي حالة شرطية ثالثة. شنو من حالة شرطية ثالثة؟ أجي جملة الإف اللي راح يطرأ عليها التغيير راح تكون بزمن الماضي التام. شقول if، راح أكمل الجملة طبعا. if شقول my parents. شخلي بالماضي أخلي هاد. والتصريف الثالث للفعل هاف هو نفسي تشقول أقول هاد. وأكمل الجملة للأخير دون أي تغيير. أكمل الجملة للأخير دون أي تغيير هاد. والتصريف الثالث للفعل هاف هو نفسيته هاد. الجملة الخامسة what would you have done if nobody come to rescue you. من الجمل المهمة جدا اللي سبق وإن اجت بالامتحان الوزاري. وجملة جواب الشرط معلومة بيها would، وش بيها have. والتصريف الثالث للفعل رأسة أقول هاي حالة شرطية شبيهة ثالثة، حالة شرطية ثالثة. أجي أكمل الجملة. جملة if بيازم راح تكون بالماضي التام if nobody. شقول nobody. وراها شخلي هاد. التصريف الثالث للفعل كم هو نفسيته. التصريف الثالث للفعل كم هو نفسيته. وأكمل الجملة دون أي تغيير. لذلك يكون التغيير على الفعل اللي ما بين الأقواس. أما الجملة الثانية لمعرفة حالة الجملة، لمعرفة حالة الجملة. النقطة السادسة we die of thirst in the desert if Adam and Ali had not come for us in their truck. جملة جواب الشرط مجهولة يراد لها تصحيح، والجملة الثانية معلومة. من لقيت آدم and Ali had not come، شوف شو منطين هنا had not come. إذا إيش قلت؟ شو هاي الجملة؟ هاي الجملة قلت بها زمن في زمن الماضي التام لوجود هاد والتصريف الثالث للفعل. فأصحح الجملة الأولى. شقول أقول وي. شقول وي. ورا الوي شقول أقول ود. ورا الود أخلي هاف. والتصريف الثالث للفعل داي بإضافة الدي، بإضافة شنو؟ الدي. وكمل الجملة للأخير دون أي تغيير. أي بما معناه إنه جملة إف راح تكون دائما وأبدا في زمن الماضي التام. أما الجملة الثانية فأخلي لها يا إما ود أو كود أو مايد زائد هاف زائد التصريف الثالث للفعل وتكملة الجملة. وهنا إيش عندي أني؟ أغلب الأحيان هو يعطيني جملة معلومة والأخرى مجهولة، فأسلط الضوء على اليمن على الجملة المجهولة، ومن خلال المعلومة أستنتج الحالة. الجملة السابعة if سلوى hadn't told me about the new time for the class I'd be really late. جملة if شبيها جملة معلومة. شبيها بيها hadn't told، يعني معناها هاي الجملة بها حالة
بالحالة الثالثة لوجود hadn't told. شنو معنى hadn't told؟ معناتها ماضي تام، معناتها ماضي تام. الجملة الأولى محلولة تنزل كما هي. أجل الجملة الثانية. للجملة الثانية شو أقول؟ أقول I ورا الآي would، ورا الود شو أقول؟ have، ورا الهاف شو أخلي من عندي؟ أخلي من عندي been، باعتبار جملة if في زمن الماضي التام. أما الجملة الثالثة شو أخلي لها؟ would، ورا الود have been، ومن ثم تكملة الجملة. هنا الفعل بي، شوف انتبه عزيزي الطالب، المن يتحول إلى بين. وين ما نلقى المن يتحول إلى بين. ومن التمارين المهمة جدا في منهج السادس الإعدادي، ودائما وأبدا وغالبا ما تأتي الحالات الشرطية في الامتحان الوزاري على منطوق correct. شنو correct؟ بمعنى صحح. بمعنى شنو صحح؟ شلون أصحح؟ لأن هو ما ينطيني جملة معلومة والأخرى مجهولة، فمن خلال المعلومة أستنتج الجملة المجهولة وأستنتج الحالة الشرطية لأحل بالشكل الصحيح. أعزائي الطلبة، أسترجع القواعد مرة أخرى. شو أقول في حالة الزيرو كونديشنال زمن الجملتين يكون في زمن المضارع البسيط البريزنت سمبل، أو ما يسمى بالسمبل بريزنت. في الحالة الشرطية الأولى الفيرست كونديشنال زمن جملة if close راح يكون بزمن المضارع البسيط. أما الجملة الثانية بعد الفاعل نخلي لها will زائد مصدر مجرد، أو won't زائد مصدر مجرد، لأن عندي حالة نفي أو إثبات أو استفهام. الحالة الشرطية الثانية منين تتكون؟ من باست سمبل. تغير زمن الجملة هنا، باست سمبل الماضي البسيط. أما الجملة الثانية فش أخلي لها؟ would زائد مصدر مجرد، أو wouldn't زائد مصدر مجرد. أما الحالة الثالثة فزمن جملة if راح يكون بالباست بيرفكت. الباست بيرفكت الماضي التام، يعني هاد زائد التصريف الثالث للفعل، وجملة المين كلوز فاعل زائد would أو could أو might زائد have، ومن ثم التصريف الثالث للفعل وتكملة الجملة. والنفي شو يصير wouldn't. أعزائي الطلبة، إلى هنا ينتهي درسنا لهذا اليوم، على أمل اللقاء بكم ودرس جديد بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.